غرامك انك تمشي لبلايص جدد، بلايص ما يعرفوهمش برشا عباد، كسوا في تونس ولا خارج تونس، وكانك زاده مغروم بالسفر ولا تحب تعرف كيفاش بيدجي صغيره تسافر وتمشي وتشوف اكثر بلايص. نقولك اللي انت توا في البلاصه الصحيحه والشين الصحيح. خليني قبل كل شيء نعرفكم على روحي. اسمي محمد فريقي، عمري 22 سنه. الدومين اللي نقرا فيه ما عنده حتى علاقه بالحاجه اللي نعمل فيها انا توا. نقرا جيني سيفيل، وفقت باللي انا مغروم توسكي تصوير وفيديوهات وحاجات هكا. كي سافرت عم ناول للتايلاند نلقى روحي نعمل في دي فيديو هكا صغار، ومن بعد قلت علاش ليه ما نعملش فلوج. عملت الفلوج الاول توا باش تبدا تونس قرطاج، والحقيقه مش انا عملت المونتاج نتاعو. من بعد قلت علاش ليه ما نمشيش نتعلم وحدي المونتاج ونحاول هكا نعمل دي فيديو. عملت دي فيديو وحدي وميم با هبطهم جوست خاطرني باش نتعلم. وقتها عجبتني الحكايه وقلت علاش ليه ما نمشيش انا نتعلم المونتاج وحدي ونحاول. قعدت بريسك عام لاهي بين قرايتي نتعلم، نتفرج في دي فيديو، ناخذ في افكار، نحب نخرج حاجه وحدي. حسيلو كي حسيت روحي بديت نتعلم شويه واتت الفرصه، جات الفيديو الثانيه اللي هبطتها. اليوم باش نحكيو على يخت خليل اللي جاي. عملت هكا مونتاج وحدي وخذيت راي العباد، والحاجه اللي فاجئتني انه العباد عجبهم الفيديو ضربت شويه وجاني دي ميساج باهين خلوني هكا موتيفي اكثر. زدت هبط الفيديو الثالث وتوا وصلت بريسك 250,000. حاجه خلتني ياسر موتيفي وزدت هبط الفيديو الثالث. لوبجيكتيف تاع لي فيديو اللي نعمل فيهم انه نفيد اللي يتفرج كسوا ببلايص جدد ببلاد جديده بديزاستوس اللي انا نتعلمهم ونعرفهم في حياتي. بالطبيعه باش نهزكم معايا كل مره لبلاصه جديده بلاد جديده باش نخليكم تعيشوا التجربه معايا. ما زيدش نطول عليكم، نلخصوا شويه اكثر. عملت الفيديو هذه باش نعرفكم شويه على شكون انا ونتقربوا اكثر ونوضح الفكره نتاعي والكونتينيو تاع الشين هذه. كان عجبتكم الفكره والكونتينيو تاع الشين هذه وتشجعوني على الفكره هذه، ما تنساوش باش تعملوا ابوني وتنزلوا على كنقوز باش نكبروا الكوميونيتي نتاعنا والفكره توصل لاكثر عباد. ما غير نوصيكم نستنى رايكم في لي كومونتير اللون. توا باش تبدا الخدمه وان شاء الله بالتشجيع نتاعكم باش نوصلوا لبعيد. Oh yes we can and yes we will. كما قلت لكم ما تنساوش لابوني وكنقوز، تلقاني زاده على الانستغرام محمد فريقي. يلا نخليكم فريقيسون فاميلي وفي الامان. Such perfection, but such an